فيه زوينه. الله، اكرسيف هي اللي كتعتبر القرية ديال الاصل ديالنا. دابا انا جيت للجامع هنايا نشوف دابا اللي الفقيه ولا شي واحد نسولو صافي. انا اللي جبت من اسماعيل. انت تخرجتي الخضرة ايه؟ انا اللي جبته من البوطه لهنا. ها انتم كتشوفوا الارض ما صالحه والو. ها هي النافذة. دابا هادشي علاش يحماقوا الكوار على المغرب. لا لا. ما فيها باش حفروه. هي بكري. قال لي شي ايامات كانوا كيفلحوا الناس هنايا، يعني شحال هادي. قال لي وكان جا الواد ودا ليهم كلشي داكشي. هادي هي اللي كيسميوها التيتانيك. يا راسي فازنقا يا تغبالو. ال chambre اللي كرينا في تفروت هي هادي، voilà، فيها la clim. هذا هو السطح ديالها، كوزينة هنايا. المهم هنايا ال terrasse، voilà ال terrasse هو هذا الفوق، لسه فيه زوينة. الله voilà الله، غير هو راه كاين الصاد. اكرسيف هي اللي كتعتبر القرية ديال الأصل ديالنا، donc غادي نكتشفها إن شاء الله أول مرة. فرحان بزاف صراحة، حيت كانت حلم ديالي من الصغر أنني نجي ليها. المهم خليت واحد stickers هنايا، دابا غادي نكمل الطريق إن شاء الله. يا بسم الله توكلنا على الله. المدرسة العتيقة ديال أيت داود. المهم أنا فضول وصافي، غادي نكتشف ديك المنطقة وغادي نسول الناس. أنا مازال نكمل الطريق، مبقاش لي بزاف. أقدم تنبقى هادي البلاك تنسى راسي مع الطريق. المهم نمشي تما نسول على شي واحد يكون عارف التاريخ ديال الدوار تما، ونسولو الا كان عارف شي معلومات زعما. الله، السلام عليكم. دابا انا جيت للجامع هنايا نشوف دابا اللي الفقيه ولا شي واحد نسولو وصافي، الفضول وصافي. يا بسم الله. الله، دابا انا يلا خرج من اكرسيف، donc خرجت منها راجع لتافراوت. dommage ما كاينش الوقت بزاف، بقيت مجمع تما مع واحد جوج الناس، واحد من الصويره كان جات كاين هنايا، والسيد الاخر نيت من الاصل ديالو من هنايا من اكرسيف. donc بقينا هادرين انا وياه. المهم المعلومات ما كثيراش بزاف، حيت ملي سولت الوالد بحال قال لي تقريبا داك المخطوط اللي عندنا في العمر ديالو 284 سنة، يعني في هذا العام في 2024. يعني راه صعيب تلقى شي واحد اللي غيكون عارف معلومات من داك الوقت، صعيب بزاف. وبلا الدراري خداو بيكالات عند السيد اللي كاين عنده، حيت تيكري حتى هو بيكالات، خداو بيكالات ومشاو يتساراو، مشاو les roches. هذا هو العشاء يوجد لنا الشيف اسماعيل، يعطيك الصحة. اسماعيل؟ انا اللي جبت من اسماعيل. انت تخرجتي الخضرة ايه؟ انا اللي جبته من البوطه لهنا. انت هو اللي طيبتي اخي، الله يعطيك الصحة. هكاك، الله يخليك، الله يخليك، يعطيك الله يخليك. خاص انا شكرني انا اللي جبته. شكرا لك. هكاك، الله يخليك. يا جماعة دابا يلا تعشينا. المهم الطراس هو هذا اللي صورتو لكم الصباح، في واحد الجلسة زوينة هنا. السلة ديال الدوم، وكاين فيها واحد المنظر واعر. اوبلا، الله، الدنيا خاوية كتصفر. الناس ديال السفر تنعسو بكري. الله، دابا نهبطو نعسو حتى حنايا. دابا راه شي 12 ونص، باش غدا نشدو الطريق ان شاء الله. صباح الخير. هذا هو السيد اللي بتنا عنده هنايا. Voilà، ان شاء الله دابا غادي لاوكردا. المهم قرا دعاء السفر ونتوكلوا على الله. يا بسم الله. حنا دابا مكملين الطريق لاوكردا. صراحة طبيعة هنايا كيفاش نقولوا قاسية جدا. الحجر هنا في الطريق والصهد الصهد الصهد والحجر. باض ليهم الناس هنايا والله، باض ليهم، ربي معاهم. هانتوما كتشوفوا الارض ما صالحه لوالو، اصلا ما كاينش الماء والارض ما صالحاش فيها الحجر. الله يلطف العباد. دابا حنا في الطلعة، مرة مرة تنتلاقاو شي هبطه وهي غاده. Donc التضاريس هنا كلها جبال، donc ضروري غادي نلقاو طلعات ولا هبطات. المناظر هنايا بحال تقول راسك راه في الصحراء ديال تكساس. نتوما تبارك الله، سبحان الله. واحد يفري ليه كهف، كهف صغير. اباب ما شاء الله. ما شاء الله. كنا باغي نمشيو لأمشضي، ولكن المشكل تما هضرنا مع الجيش قالنا راه عامر، ولكن السيد قالنا غالبا ماشي عامر، ما يكونش خدام و داكشي علاش زعما. وقال حتى الغدا باش يجيو. ها هي النافذة. الله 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 الله. Hop là، hop، hop. هادي نافذة الشيطان. دابا هادشي علاش يحماقوا الكوار على المغرب، بسبب هاد التنوع ديال التضاريس اللي فيه، التنوع الجغرافي. بيستا هنايا، نركز مع البيستا ونسى الهضرة. حتى يفوتنا اسماعيل باش ما نوقعوش شي مشكل بحال ديك النهار. ديك النهار ملي كنت في الطلعة كان واقف قدامي و صدق طايح. اللهم خليه l'espace، حيت لو وقفنا في الطلعة غنطيحو. السلام عليكم. دابا حنا في اوكردا، حطينا الماطر في الظل هنايا. الله، باش نكملوا الافري. دابا حنا في الافري، تبارك الله راه كبير. الله، دابا تيكون الضوء ما تيبانش شنو كاين قدام. ايه تبقى شاد هنا صور. كاين شي ولاد ديامات مجهد، شتي كذا؟ إيه. شحال من خبره. بسبب البرد. كاين شي ولاد ديامات، والله. شي ولاد ديامات كيديروا العافية. بارود بارود. لا غير العافية. العافية باش حفروه. العافية بكري كيجيبوا العواد، كيديروا قوة العواد هنا في العشية، الصباح كينوضوا كيبقاو بحال كرطاب الحيط، واقيلا كرطاب العافية. العافية دابا حسبها كيما بغات تكون غطيها العود مزيان وشعلها غادي ترطاب تسخن مزيان تفرتت. وعليها. خوي عليها واحد السل ديال الماء. تفرشت. تتوشش حيت لا. هذا جا البارو. هاد الكهف هنايا بناو غير الناس، كانوا كيديروا العافية وبالليل زعما تيحفروا. راه ماشي حلو الطريق هنا. حلوها على حسب الواد اللي كيجي، ديك الواد كيطلع لهم كياخذ الجنة وداك الشيء، وواحد الخونا اللي كيمشي تما كيدور كيخرج هنا كيعود هنا تحت. شو درنا الواد. هنا بيننا وبين سعد لما كان دابا برجلي. بير جديد. علاش الطريق ديال الحديد النصارى كانوا كيجيو شي واحد. هاد الطريق هنايا جنب الواد داكشي اللي بير جديد تقريبا شي ساعة المكان ولا جوج سوايع. كيدوروا من هنا. مع الواد. من الديرة. النصارى دايرين هادو هنايا. كاينه واحد العين لهيه غنمشيو ليها. لعيبه. سخون الحال تبارك الله. بالنسبة لهاد البلاصة هنايا تابعه لاقليم طاطا ولا عماله ديال طاطا. في الاول كيسحبني تابعه لعماله تيزنيت، ولكن قال لي السيد راه هنايا تابعه لطاطا. قال لي شي ايامات كانوا كيفلحوا الناس هنايا، يعني شحال هادي. قال لي وكان جا الواد ودا ليهم كلشي داكشي، دابا ما بقاتش يفلحوا حتى حاجة هنايا. قال لي المرا كاين ديال الشريب وداكشي، ولكن الفلاحة عيانه حيت ما كانتش الشتا. اي والله يلطف يا ربي تلطف. نشوف هاد العين فين كاينه. هنايا ناشفة فيها المقليل. المقليل هنايا. واش كاينه شي وحده اخرى؟ الله. دابا حنا عاد خرجنا من الدوار هنايا، الناس الله يعمرها دار دراوس. انا خليت التليفون في الموتور والله نسيتو ومشيت. ولكن الناس هنا الامن بزاف، ما كاينش اللي يأذيك. جابوا لنا الماء بلا نتعرض عندنا الاتاي. دابا كنت نهضر مع واحد السيد قال لي باللي الحلوف تياكل اليوم المحصول هنايا والفلاحه بحال ما بقاتش. قال لي كاين شوية الماء زعما باش كيديبانيو، قال لي ولكن الحلوف راه ما تيخليش الفلاحة. قلت ليه زعما واش ما لقيتوش شي حل زعما باش تحاربوا به الحلوف ولا ما يدخلش؟ قال لك لا والو، راه العدد ديالهم كبير، زعما خاص الدولة تدخل باش دير شي حل لهذا الشيء. ولكن الدولة راه اصلا تتمنع وقع القتل ديال الحلوف، يعني راه كاين مشكل. الله يلطف بهم، الله يلطف بالجميع. دابا غادي نرجعوا في نفس الطريق اللي جينا منها قبيلة، ولكن كنا قبيلة دزنا حدا واحد البلاصة فيها واحد الساحة تما تيقولوا عليها واقيلا تيتانيك ولا بحال هكا، وما شفناهاش قبيلة، ما كناش عارفين. دابا غادي نرجعوا ليها ان شاء الله، ومن بعد نكملوا الطريق على تمنار باش نمشيو لسيدي افني ان شاء الله. هادي هي اللي كيسميوها التيتانيك. راه تما في الوقيته فاش غضرب في الصخرة فاش غيغرقوا تما. تما. وبقى التيتانيك هنايا. بقات السفينة هنايا. جمد. دي زواد من التحت. جمد ولا حجر. الله التضاريس كي دايرة تبارك الله. الله شي نشوف لا كانت تلصق شي stickers. او نتوما باب على ريح كاين هنايا، كاين الريح مجد بزاف يا ربي السلامة. لا فتحت ال visière مو حاول تسمعوا شي حاجة. باب والبرد سخون يا ربي السلامة. اي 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 الا كتحس براسك في شي في تكساس.